السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن حمى النفاس، ودي سخونية بتيجي للسيدة اللي هي حصل عندها إجهاض أو اللي لسه والدة حديثا. والحمى دي بتحصل في الغالب في أول 10 أيام من الولادة أو الإجهاض، والحرارة بترتفع فوق درجة حرارة 38 درجة، وممكن تستمر عدة أيام. وفي نفس الوقت في بعض الآراء الطبية بتقول لو في أي حرارة جت بعد الولادة أو بعد الإجهاض في خلال أول 42 يوم نعتبرها أيضا حمى نفاس. طبعا الحمى دي من ضمن الحميات الخطيرة اللي كانت زمان بتؤدي إلى نسبة عالية من الوفيات. لكن في الوقت الحالي وبعد التقدم التكنولوجي وبعد التقدم في المضادات الحيوية والتطهير وتعقيم الأدوات الجراحية، أصبحت نسبة الوفيات قليلة جدا جدا، إلا في المناطق الريفية أو المناطق الفقيرة العشوائية، أو لو القابلة الصحية أو الداية غير مدربة تدريب جيد وبتستعمل أدوات جراحية غير معقمة. في الحالة دي نسبة الخطورة بتبقى عالية، وطبعا الوفيات في الحالة دي بتبقى عالية. طيب، يبقى أي عدوى أو ميكروب بيصيب القناة التناسلية للسيدة اللي هي وضعت أو اللي حصل عندها إجهاض، بنعتبر هذه العدوى حمى نفاس. زي ما قلنا لو درجة الحرارة زادت عن 38 في أول 10 أيام. طيب، بالنسبة إيه هي الأسباب اللي بتؤدي إلى ظهور حمى النفاس؟ في الغالب السيدات دول ممكن يكون عندهم نقص في المناعة، زي عندها مثلا سكر والسكر مش متظبط، او عندها انيميا، او لو السيدة دي اضطرينا ان احنا نعمل لها عملية قيصرية عاجلة، او لو حصل ان الاغشية الجنينية يعني فتحت بدري، او لو الولادة بتاعتها طولت عن الوقت المناسب، او لو كان الولادة بتاعتها تمت في مكان غير نظيف او غير معد للولادة. في الحالات دي ممكن تحصل مضاعفات او عدوى للقناة التناسلية لهذه السيدة، وممكن ده يؤدي الى حمى نفاس. طيب، بالنسبة للمضاعفات بتاعة حمى النفاس، ممكن حمى النفاس دي زي ما قلت لكم تؤدي إلى الوفاة، وممكن تؤدي إلى مضاعفات خطيرة وتسمم دموي. طيب، بالنسبة لطرق تشخيصها، أولا لازم نعرف إن ده الميكروب ده بيبقى موجود عند السيدات اللي لسه واضعين حديثا في أول 10 أيام، أو لو السيدة دي لسه كان عندها إجهاض حديث أول 10 أيام. لما بنكشف على هذه السيدة بنلاقي إن السيدة بتعاني من بعض الأعراض، زي إيه؟ زي ارتفاع في درجة الحرارة، رعشة، ألم شديد أسفل البطن، إفرازات مهبلية كريهة الرائحة، ممكن يكون عندها غثيان أو قيء. كل الأعراض دي بتخليني أشك إن السيدة دي عندها حمى نفاس. وفي نفس الوقت إحنا ممكن نعمل صورة دم عشان نشوف كرات الدم البيضاء، ممكن نعمل أشعة تلفزيونية على البطن، ممكن السيدة دي هي نشوف وظائف الكبد، نشوف وظائف الكلى، على أساس نطمن على الحالة الصحية العامة بتاعتها. طيب، بالنسبة لهذه الحالة
احنا اساسا الحالة دي ممكن تلخبطنا مع امراض اخرى، زي مثلا ارتفاع في درجة الحرارة نتيجة خراج في الثدي. لان السيدة دي بترضع بعد الولادة، فبالتالي ممكن يحصل التهاب في الثدي، لكن ده عادة بيؤدي الى ألم في احد الثديين، وده بيؤدي الى احمرار وتورم. والدكتور بيكتشف ان هذه السيدة ارتفاع درجة حرارتها مش عشان حمى النفاس، لا، علشان حصل عندها التهاب في الثدي. ممكن يحصل عند السيدة دي التهابات في المسالك البولية وتكون سبب في ارتفاع درجة الحرارة. وطبعا لما بنعمل فحص بول ومزرعة بول بنكتشف ان السيدة دي عندها التهابات في المسالك البولية، وفي نفس الوقت ممكن يكون عندها وجود بكتيريا في البول وما تعالجتش اثناء فترة الحمل. في بعض الاحيان بيحصل اثناء التخدير مشاكل في الرئة، وده بيؤدي الى ارتفاع في درجة الحرارة. وفي بعض الأحيان بيحصل التهابات في الأوردة المحيطة بالرحم، وده بيؤدي إلى ألم شديد في المنطقة أسفل البطن. ولكن لما بندي مضادات حيوية ما بتجيبش نتيجة، لكن لما بندي هيبرين من 7 أيام ل10 أيام ده بيحسن التهابات الأوردة، وفي نفس الوقت بنخلي الاي بي تي تي في حدود الضعف من الطبيعي. طيب بالنسبة لعلاج الحالات دهيت، بوجه عام الحالات اللي هي حمى النفاس بتاخد مضادات حيوية اما عن طريق الفم واما عن طريق عضل او وريد على حسب الحالة، وده اللي بيقررها الطبيب المعالج. وعادة في حالات كتيرة بندي أمبسلين أو كلينداميسين أو جراميسين أو بنديهم التلاتة مع بعض. لكن أحب أنوه إن في ميكروبات خطيرة ممكن تصيب القناة التناسلية، زي الاستاف وزي الستريبت وزي الكليبسيلا وزي البروتياس، وبالتالي الدكتور بيبقى عارف ان في ميكروبات خطيرة ممكن تؤدي الى تسمم دموي عند هذه السيدة. طيب بالنسبة للوقاية، اهم شيء بالنسبة لحمى النفاس الوقاية، غسيل الايدي قبل الولادة للي هم التمريض والاطباء، وفي نفس الوقت استعمال الادوات الجراحية المعقمة. دي من اهم الوسائل اللي تحمينا من حمى النفاس وتقي هذه السيدة من حمى النفاس. نهتم جدا بموضوع النظافة، ونهتم جدا بموضوع تعقيم الادوات الجراحية. بالنسبة في الوقت الحالي نسبة الوفيات قلت جدا جدا، لان معظم السيدات دلوقتي بقى عندهم الوعي الكافي ان هم يولدوا في المستشفيات، وبالتالي نادرا ما بنلاقي في الوقت الحالي حمى نفاس زي زمان. زمان كانت منتشرة وكانت نسبة الوفيات عالية، لكن دلوقتي الحمد لله النسبة قلت جدا جدا، وفي نفس الوقت نسبة الوفيات بتاعت حمى النفاس قلت جدا جدا. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.